السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا قصة حقيقية. بطلة قصتنا النهاردة هي شابة جميلة بتعيش في بيت عائلي معها أم وأب وأخوات وأخوان. آه بتعيش في تفاهم وفي ود في الأسرة. طبعا اتقدم لخطبتها شباب كتير، كلهم في الحقيقة اترفضوا لحد ما جه صاحب النصيب واتقدم لها بقى شاب، وبدأت تفكر في الموضوع ووافقت عليه. لكن طبعا أسرتها كانت رافضة الجوازة دي، بس هي كانت طبعا موافقة. وأسرتها يعني ما حبتش تقف قدام سعادتها. في النهاية تركوا لها حرية الاختيار، وفعلا اتجوزت الشاب اللي هي اختارته، وعاشت مع جوزها في مدينة خارج بلدتها. الحقيقة إن الحياة كانت بينهم مستقرة، بينها وبين جوزها، عاشت معاه وفهموا طباع بعض يعني، وكان في بينهم تفاهم. لكن بعد فترة قرروا إن هم يتركوا البلد دي ويرجعوا بلدهم. طبعا لما رجعوا بلدهم عاشوا في بيت العيلة. كان عندها أخوات جوزها، منهم اللي متجوز ومنهم اللي مش متجوز. فكان في 3 أخوات لجوزها لسه ما اتجوزوش، وطبعا الأم اللي هي الحماة أم جوزها يعني. وكان في ولد برضو لسه ما اتجوزش، اللي هو أخو جوزها يعني. طبعا بطلة قصتنا عاشت في الأسرة دي، أسرة جوزها، وحاولت تتأقلم مع طباعهم وتفهمهم وتتعايش معاهم. طبعا يعني طباع الناس بتختلف حتى في نفس البيئة أو في نفس المكان اللي ممكن الشخص يكون يعني الشخص ممكن يكون رائع والعيلة رائعة، بس ما يبقاش فيه تفاهم أو ما فيش توفيق. خلينا نقول يعني خلينا نقول إن التفاهم والمعاملات بين الناس بيكون توفيق من ربنا ورزق. يعني انت بتعمل اللي عليك، لكن في الأول والآخر التفاهم والألفة ده بيكون رزق وتوفيق من ربنا سبحانه وتعالى. يعني خلينا نقول إن الأرواح جنود مجندة، ما تعرف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. بالظبط كده، هو اختلف. يعني ما كانش في بينهم تفاهم، وكانت في مشاكل كتير. والعيلة في الحقيقة، خلينا نشوف الأحداث. آخر القصة هنعرف حقيقة العيلة. بطلة القصة هي مرات الابن. طبعا مرات الابن في يوم من الأيام قررت إنها تروح تزور أهلها وتاخد 2-3 كده يعني، وتطمن عليهم ويطمنوا عليها، وتشوف أخواتها ووالدها ووالدتها، تنبسط وتغير جو بقى من يعني كان جو المشاكل في أسرة جوزها كتير يعني. فراحت عند أهلها تقضي كام يوم كده مع عيلتها وتغير جو. طبعا مرات الابن ربنا طبعا رزقها بأطفال، فمفيش مجال إن هي تفكر في الانفصال أو يعني تشوف حل بقى، خصوصا إن جوزها معاملته كانت تمام وفي بينهم تفاهم، ومفيش إمكانيات إن هم يعيشوا في مكان تاني غير بيت العيلة ده. المهم هي وعند أهلها الأخوات ال3 اللي هم أخوات جوزها البنات اللي لسه ما اتجوزوش، قرروا إن هم هيعملوا لها مفاجأة. طبعا مفاجأة من العيار الثقيل. طبعا فكروا ازاي يضايقوها بعد ما ترجع من عند أهلها. مرات الابن طبعا لها شقة خاصة في بيت العيلة، في بيت عيلة جوزها يعني. طبعا الشقة دي فيها بوتاجاز وتلاجة وأكل وكل حاجة. مرات الابن طبعا قافلاها بما إنها عند أهلها، يعني شقتها وهي موجودة عند أهلها فمقفولة يعني. المهم فكروا ال3 بنات دول يعملوا إيه عشان يضايقوها أو يؤذوها، وقرروا إن هما هيفصلوا الكهرباء عن الشقة. طبعا إن هما الكهرباء برا الشقة بيقدروا يتحكموا فيها أو يفصلوها. طبعا التلاجة فيها أكل، لما الكهرباء تفصل 2-3 يعني تفتكروا إيه اللي هيحصل؟ أكيد الأكل عزكم الله يعني تعفن، وطبعا قلب ريحة الشقة والتلاجة.
المهم رجعت مرات الابن من عند أهلها وجت تفتح الشقة، طبعا الريحة لا تطاق. هتعمل ايه؟ نظفت المكان وتركت أمرها لله، يعني هي عارفة ألعبهم وشافت أذاهم يعني، وما باليد حيلة، ما عندهاش غير الصبر بقى. المهم طبعا الأذى زاد والمشاكل بدأت تزيد، ما بقتش تقعد يعني في بيتها كتير، يعني معظم الوقت كانت بتقضيه عند أهلها، أغلب حياتها عند أهلها. الحياة كانت صعبة يعني، عاشت يعني، حاولت تتفاهم معاهم لكن عانت كتير في الحقيقة، لحد ما قرر أبوها إن هو يعني يديها بيت بعيد عن عيلة جوزها. كده الحياة بدأت تستقر وتربي ولادها بقى وتعيش حياة هادية مستقرة بعيد عن المشاكل والنزاعات. طبعا هي كده بعدت عنهم، فمش عارفة يعني، هما مش عارفين بقى يأذوها ازاي ولا يضايقوها ازاي. يعملوا ايه بقى؟ يسكتوا؟ لا، ما يسكتوش. طيب يعملوا ايه؟ قرروا ان هما يشتغلوا على دماغ جوزها ويقنعوه بان هو يتجوز ويسيبها. طبعا هو كان مسافر بيشتغل، وهو مسافر فبيحاولوا يعني يقنعوه ان هو يتجوز بقى على واحدة تانية بقى، وزن على دماغه من الام شوية ومن الاخوات شوية. وطبعا مرات الابن عايشة في مكان تاني بعيد من بيت العيلة، يعني اللي هو البيت اللي باباها اداهولها وكده، فمش عارفة، ما تعرفش الأحداث اللي بتحصل دي. المهم يعني أقنعوا جوزها إن هو يتجوز عليها، واتفقوا من وراها وهي ما تعرفش. هي تسمع كلام يعني من بعيد، مش متأكدة يعني هي حقيقة ولا الناس بتقول كده وخلاص. يعني آه المهم إن جوزها قال لها إنه جاي من السفر. بدأت ترتب نفسها وبيتها وولادها عشان تستقبل جوزها طبعا اللي راجع من السفر بعد فترة. طبعا في اليوم اللي هو راجع فيه عاملة الأكل بقى اللي هو بيحبه، ومرتبة البيت ومجهزة كل حاجة، وفي انتظار جوزها، فرحانين برجوعه من السفر هي والولاد، منتظرين جوزها بقى اللي راجع من السفر بعد فترة بقى، وفرحانين ان هو راجع. لكن في الحقيقة حصلت مفاجأة. اللي حصل ان جوزها مرجعش من السفر ولا رجع من السفر، هي ما تعرفش. هو قفل تليفونه وسمعت ان هو نزل عند اهله، ما نزلش عندها زي هي ما كانوا منتظرين هي والولاد. المهم ان هو نزل عند اهله وانهم هيجوزوه طبعا. هو مسافر طبعا، اهله كانوا مجهزين له، يعني اختاروا له بقى العروسة قبل ما ينزل وجهزوا كل حاجة بحيث اول ما ينزل يتجوز واحدة تانية غيرها. طبعا مرات الابن مصدومة، كانت فاكرة بقى ان الحياة خلاص هتستقر بقى، وان خلاص بقى لها بيت لوحدها وهتعيش مع جوزها وولادها في امان واستقرار بعيد من الاذى والمشاكل. ما كانتش تعرف ان الايام مخبيه لها ايه. طبعا كانت مجهزه بيتها ونفسها وولادها عشان تستقبل جوزها وفرحانه برجوعه، وفاكره ان الحياه خلاص كده هتبقى وردي، وهتنسى بقى كل الاذى والحاجات اللي مرت بيها قبل كده. لكن في الحقيقه ان الحياه ما كانتش وردي، احلامها هي اللي كانت وردي. ليس كل ما يتمنى المرء يدركه. خلاص هي بقى عرفت انه هيتجوز، وما فيش منها باليد حيلة، يعني قررت انها هتروح للي هيحللها كل مشاكلها. زي ما هحكي لكم كده حرفيا ده حصل. اللي حصل انها رمت كل حمولها على ربنا. عرفت ان اليوم ده هو يوم الحنة بتاع جوزها. صلت المغرب وفضلت على سجادة الصلاة من المغرب للعشاء، قاعدة على سجادة الصلاة منهارة من البكاء، ودعت ربنا بالكلمات دي حرفيا، بهذه الكلمات اللي انا هقولها لكم دلوقتي. قالت: يا رب اوقف كل ساعات الدنيا وخد لي حقي. وفضلت تقول في الجملة دي
وفي الحقيقة بعد ما قالت الدعاء ده حصلت حاجة، حصلت معجزة فعلا. يعني دعوة المظلوم بقى. خلصت بس الدعاء وفجأة الباب بخبط. فتحت الباب، جارتها بتقول لها الست ماتت. مرات الابن بتقول لها ست مين؟ فبتقول لها حماتك، أم جوزك هي اللي ماتت. أم جوزها اللي قررت تجوز ابنها في حنة ابنها، وصحتها كانت في يوم الحنة بتاعت ابنها وصحتها كانت تمام وما عندهاش أي مشكلة صحية. لكن سبحان الله، يعني دعوة المظلوم في الحقيقة إنها ماتت في يوم الحنة بتاعت ابنها ده اللي كانت عايزة تجوزه الجوازة التانية على مراته. لكن إنه الحقيقة إن المفاجآت ما خلصتش لحد هنا. الحياة مش بتقف. خلاص بقى الحياة بينها وبين جوزها انتهت، وهو اتجوز وعدت أيام بقى وسنين، وبعدين قرر إن هو عايز يرجع لها تاني، بس هو كان مسافر. طبعا هي وافقت يعني، وكان عندها مشكلة بس في البيت إن هي محتاجة ترميمات بقى في البيت اللي باباها ادهولها. فجابت حد يعني يصلح البيت، وأثناء بقى التصليحات والتعديلات في البيت وقع عليها جزء من سطح البيت، وراحت المستشفى. وهناك في المستشفى حصلت حاجة يعني مش متوقعة. يعني سبحان الله، فاضت روحها إلى بارئها. انتهت حياتها، يعني انتهت بكل أحزانها وأوجاعها ومتاعبها. ربنا يرحمها طبعا ويجازيها خير عن اللي شافته في الدنيا. بس كده انتهت قصتنا. سلام.